السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم يحمينا ويسعدكم يسعدنا. رجعت لكم اليوم بحلقة جديدة تعجبكم إن شاء الله وتتابعونا عليها. هي شلون نساعد البراك بجبنة. عملت كذا وصفة وعملت كذا تجربة ولقيت إنه هالعجينة هاي أنجح أنواع العجينة يلي تنفخ وتنقليها وبتصير طيبة وريقها كتير ولذيذة. نبدأ على بركة الله. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. شو بدنا كاستين طحين، بدنا معلقة سكر كبيرة، بدنا معلقة صغيرة ملح، بنخلطها مع بعض شوي، معلقتين كبار زيت نباتي، معلقتين كبار سمنة، معلقتين كبار لبن رايب، بنخلط شوي، وثلاث ارباع الكاسة حليب. شوي شوي بنحطها. انتين عم نعجنها ل5 دقايق. لقيناها سميكة بنحط لها شوية حليب، معلقة شوي شوي. لقيناها كتير طرية وعم تلزق كتير، بنحط لها معلقة صغيرة طحين شوي شوي لحتى تصير على القوام اللي بدنا اياه. مثل ما بتعرفوا طحين عن طحين بيختلف، فتبعوا هالطريقة هاي. شوفوا ما احلاها طلعت. هلا هاي بنلفها بجيلاتينة ونغطيها شي نص ساعة حتى تطرى تكون جاهزة لنساوي ركب جبنة. هلا العجينة تركناها لحالها مغطاية، طالعة من الكيس ما تطلع دفيانة مبسوطة. نجيب على الجنب. هاي هون صحن حطينا فيه طحين. هلا مشان هدول الاشياء بنحطهم تبع البرك بنحطهم هون قبل ما نحطهم بالمقلاية مشان ما يشفروا. هاي الجبنة ساويتها جبنة سورية، بشرتها، حطيت لها بقدونس، حطيت لها شوية زعتر تازة ومعلقة صغيرة سمنة، خلطتهم مع بعضهم. وعندي شوكة وعندي معلقة هون. هلا هاي قسموها نصين واشتغلوا بنص بين ما وغطوا الثانية لحتى تغطوا الأولاني. هلا هاي نسويها مستطيل. شايفين ما بشي. اللهم صل على النبي. هلا بنحط شوية جبنة على الأطراف ونبعد عن بعضهم واحد عن الثاني 3 سنتي. هاي واحد، هاي اثنين. نقلب كنار لجوا عليهم وبنسكر ايدينا، طرف ايدينا نسكر عليهم. بيناتهم بنسكر بيناتهم اصابعنا. نجيب قطعة البيتزا نقطع ونساوي بيناتهم كمان. نحاول نسويهم مستقيمات
احنا بناخذ واحدة بالشوكة نجيب هدول عنا لهون نسكر عليها بالشوكة. شايفين محلاها؟ ونحطهم بالصحن اللي جواته طحين. هي ناخذ الثاني نسكر عليها كمان نفس الشي. نساويهم كلهم إن شاء الله. بدها هاي شوية عشان تكون مستطيلة. نفس الشي بنساوي. هلا بنقلب مرد العجينة عليهم. نسكر بإيدينا وبيناتهم نقطع مثل ما قلت لكم الزايد العجينة بنستخدمه برد مرة ثانية، بنمده بنستخدمه. هلا بنحمل الزيت. بنتي بتحب البيتزا فسوي لها بيتزا مع البقيان، فحطيت هلا معلقتين صلصة على البيتزا هون. ابشر شوية موزاريلا مع بقية الجبنة. بخلط العجينة عليها، نسكر الكنارات. شايفين اللهم صل على النبي شلون طلعوا ما احلاهم منظرون متساوي شي ناهي. إن يعجبوكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. انتبهوا على يديكم من الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. بتنزلون بعاد عنكم، يعني بتبدوا من قريب وبينزلوا من بعيد. شوفوا اللهم صل على النبي شلون نفشوا. اللهم صل على النبي. بدكم تدعون عليها. ليكوا اللهم صل على النبي شلون نفشت صارت مثل الطابة. تحطون على محارم تبع المطبخ مشان يهرب من الزيت. شوفوا ما أحلاها. شوفوا هاي شي بيغلال شي بيغلال. شايفين ما أحلاهن؟ نفخوا ولا أحلى منهم. ليك شلون طابة. ما أحلاهن. إن شاء الله تجربون بيتكم يعجبكم. لا تنسون الشير واللايك والسبسكرايب دعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأحلى برك جبنة